السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو العاشر بالنسبة لكوموند لينكس. الوغ اليوم غيكون واحد الفيديو مهم وبزاف. الوغ ما غنبقاوش نهضروا على لي كوموند. الوغ غنبداو نهضروا على شي حاجة كتدخل في لا جيستيون. La gestion des utilisateurs, la gestion des groupes, alors la création des utilisateurs, la création des groupes, alors qui va grandir la gestion les utilisateurs. Alors comme introduction على هادشي غنشوفوا شي واحد الحوايج اللي هما دي نوسيون دو باز. alors خصكم تعرفوهم هما الاولى باش عاد ندوزو لا جيستيون. ففي هذا الفيديو غنطرقوا ان شاء الله لهذا الشيء، يعني هاد لي نوسيون دو باز كيفاش نعرفوا دي فيشي، واحد لي فيشي، واحد 3 فيشي كيختصوا بلا جيستيون دي زوتيليزاتور اي دي جروب. الوغ غنهضروا عليهم شويه، غنهضروا على واحد الفيشي المهم بالنسبه لي زوتيليزاتور، وابخي عاد نشوفوا لا سويت ديال هاد لا جيستيون ديال لي زوتيليزاتور وديال لي جروب. الوغ كما كتلاحظوا هذا هو الفيشي ديالنا. الوغ راه بيان اورغانيزي لدرجه انني حاطو بالدارجه، يعني كنكتب بالدارجه ديالنا اللي كنهضروا بها. الوغ كما كتلاحظوا هنايا غنقرا لكم هاد لا لين كما كتشوفوا هنايا. الوغ ما غنزيدش من عندي. الوغ كما كتلاحظوا دابا غادي نهضروا على لا جيستيون دي زوتيليزاتور اي دي جروب، يعني لا كرياسيون، لا سوبريسيون، لا موديفيكاسيون pour un utilisateur ou là pour un groupe. الوغ هنايا كما كتلاحظوا انه في هاد البارتي تيخصنا نعرفوا ثلاثه ديال لي فيشي. ثلاثه ديال لي فيشي. الوغ كنقولوا ثلاثه ديال الفيشي، الوغ كنهضروا على لا جيستيون دي زوتيليزاتور اي دي جروب. الوغ هاد 3 فيشي مهمين بالنسبه لا جيستيون ديال لي زوتيليزاتور و لي جروب. الوغ هاد لي 3 فيشي اللي هما /etc /password، وكاين /etc /group، وكاين /etc /shutdown. Alors كما كنعرفوا ان لو ريبرتوار /etc هو لو ريبرتوار دو كونفيغوراسيون. alors بزاف دي ريبرتوار شفنا /home /root /bin /etc /var /proc. كاين بزاف ديال لي ريبرتوار سيستم، يعني هما دي ريبرتوار برينسيبو بالنسبه لي سيستم لينكس. alors هاد لو ريبرتوار /etc هو ريبرتوار de configuration. اي حاجه كتتعلق بلا configuration ولا gestion كتوجد بهذا الريبرتوار etc. alors هذا الريبرتوار فيه دي فيشي اللي هما باسورد وجروب وشاتداون. alors كل فيشي متخصص في حاجه. اليوم غنشوفوا غير /etc /password. هاد الفيشي كيمكننا اننا نعرفوا الكونتوني ديالو ونعرفوا فيه لي زوتيليزاتور اللي حنا ديجا درنا لهم لا كرياسيون. الوغ هاد لي زوتيليزاتور كيكونوا في هاد الفيشي باسورد بواحد لي زانفورماسيون معاهم. هاد لي زانفورماسيون كتكون بواحد الشكل يعني مرتب، يعني كل شون واحد لو شون، كل شون عنده واحد المعنى. الوغ انا ما غنطولش بزاف في هذا الانتروديكسيون. الوغ غندوزو الشرح تيوريكمون. الوغ كما قلنا هنايا انه الا بغيتو، يعني الا بغينا الافيشي ولو كونتوني ديالهم كنستعملوا لا كوموند كات. الوغ هو ان فيشي. الوغ عارفين كيفاش اننا نيديتيو واحد الفيشي. الوغ كنستعملوا لا كوموند VIM. الوغ دابا انا VIM الا درت VIM غندخل للفيشي، وغنيديتيه، غنولي في قلب الفيشي. الوغ لا كوموند كات كتمكنني انني نعرف شنو في الفيشي بلا ما ندخل ليه. الوغ شنو في الفيشي كندير كات etc باسورد ولا etc جروب ولا etc شاتداون، كنعرف الكونتوني ديالو بلا ما ندخل لهذا الفيشي. مي الشرط الوحيد هو انه يكون عندك لو دروا توتال. الوغ لو كنتي ان يوتيليزاتور نورمال، يعني عندك دولار، عندك غير جوست لو دولار، الوغ ما يمكنلكش تاكسيدي لهاد الفيشي لانهم دي فيشي دو كونفيغوراسيون. الوغ لينكس بلي سونسيبل اي بلي سيكوريتي، الوغ ما غيخليكش دوز شي حاجه ديال الكونفيغوراسيون تبدل وتموديفي فيها كيف ما بغيتي وانت ان يوتيليزاتور نورمال. الوغ خص يكون عندك واحد لي دروا توتال، واحد الكونترول توتال باش تموديفي وتبدل اللي بغيتي في هاد لي فيشي دو كونفيغوراسيون. الوغ خصك تكون اون طون كو روت. الوغ خصك تكون روت
باش دير لي موديفيكاسيون اللي انت باغي ديرهم في هاد لي فيشي. الوغ نعطيو ان اكزومبل. الوغ نمشيو لا ماشين ديالنا اللي هي هادي. فوالا ندخلو للتيرمينال. الوغ قلنا باش نشوفو هاد لي فيشي راه ما خصنيش نكون اوتيليزاتور نورمال، يعني يكون عندي هنايا الدولار. الوغ خصني ندخل اون طون كروت افيك لا كوموند اس او اللي ديجا شفناها انها بيرمي دو شونجي لوتيليزاتور. اس او كندير اونتري، كيطلبني المود دو باس ديال الروت كنحطو. فوالا انا وليت مبقيتش هنايا قبلي ولكن وليت روت. الوغ دابا يمكن لي نشوف. الوغ لا كوموند هي كات سلاش etc سلاش باسورد. فوالا اونتري. فوالا كما كتلاحظوا حنا ديجا كريينا واحد لي زيتيليزاتور في الفيديو السابق. الوغ كاين قبلي اللي هو اوتوماتيكمون كاين لادمينستراتور. كاين واحد لوتيليزاتور ديجا انا كرييتو فتاح. الوغ كاين لوتيليزاتور اللي شفتو معايا انا كرييتو في لا فيديو السابق اللي هو كليون. وكاين كذلك لوتيليزاتور اللي هو كوميرسيال. الوغ هادو هما لوتيليزاتور اللي ديجا كرييناهم. اون فوا كتكريي واحد لوتيليزاتور كيدخل في هاد الفيشي اللي هو اللي متواجد في الاو تي سي. الشمان ديالو هو سلاش او تي سي سلاش باسورد. الوغ نمسحو علينا هادشي نديرو لا كوموند كلير اونتري. فوالا نرجعو للكور ديالنا. الوغ قلنا انه اون فوا تدير لا كرياسيون ديال شي اوتيليزاتور تتزاد واحد لا لين في لو فيشي او تي سي باسورد، وهاد اللين تتكون على الشكل التالي. الوغ هنا كنلاحظوا انه كيكون 7 شون، 1 2 3 4 5 6 7. الوغ كما قلت لكم انه كيكونوا 7 شون. هاد لي شون ما بيناتهم واحد سيباراتور اللي هو 2 بوين. الوغ باش كنفرق ما بين لو شون كنلقى واحد 2 بوين ما بيناتهم. الوغ شاك شون عنده واحد لا ديسكريبسيون ولا واحد لا سينيفيكاسيون ديالو. الوغ هاد لو شون هذا كيعطيني السميه ديال لوتيليزاتور. هاد لوتيليزاتور اللي انا كرييت هنا كيكون السميه ديالو. بالنسبه لهاد اكس سي لو مو دو باس دوتيليزاتور كاشي. الوغ هو المود باس ديال داك لوتيليزاتور اللي كرييت انا مي كاشي. هنايا كيكون ما يسمى ب يو اي دي. يو اي دي يعني يوزر ايدونتيفين، يعني اوتيليزاتور ايدونتيفي، يعني واحد لو نيميرو ديدونتيفي ديال لوتيليزاتور اللي انا كرييت. هنايا جي اي دي يعني لو نيميرو اي دي ديال الجروب اللي كينتمي ليه هاد لوتيليزاتور. الا ما كانش كينتمي لاي جروب كيكون واحد النيميرو اللي هو 503. الوغ هاد لو نيميرو كيكون باغ ديفو. هنايا بالنسبه لهاد لو شون هذا اللي هو روت، هذا سي ان كومونتير. الا كان واحد التعليق على داك لوتيليزاتور الوغ كيكون هنايا. بارفوا ما كيكونش كومونتير الوغ ما كنلقاو حتى حاجه هنايا، يعني حتى هاد روت ما كتكونش. الوغ كنلقاو 2 بوين حدا هاد 2 بوين، وهنايا واحد ليسباس يعني ما كاين والو. بالنسبه لهاد سلاش روت هو لو ريبرتوار بيرسونيل دوتيليزاتور. الوغ لو ريبرتوار بيرسونيل دوتيليزاتور هو سلاش اوم. وبالنسبه لهاد لو شون التالي اللي هو سلاش بين سلاش باش. الوغ هاد سلاش بين هو واحد لو ريبرتوار برينسيبو لي سيستيم لينكس كيكون فيه كاع، هو ريبرتوار لوجيسيال، هو واحد الريبرتوار لوجيسيال كيكونوا فيه كاع لي كوموند اللي حنا كنستعملوهم في الشال. كاع لي كوموند اللي كنستعملوهم في الشال، سوا كات سوا في اي ام سوا امكادير سوا توش سوا سي بي سوا سي دي اكسيتيرا. كاع لي كوموند بروغرامي كيكونوا في هاد لو ريبرتوار بين. وبالنسبه لسلاش باتش هذا سيداتير فين ما تسمع سلاش باتش عرف لو شال. لو شال يعني فين كنكونوا كنخدموا بلي كوموند ديالنا. الوغ كما كتلاحظوا هنايا ليكسبليكاسيون ديال الشيء اللي قلت. اذا لاحظتوا غادي تلقاو 7 ديال لي شون والسيباراتور بيناتهم هو 2 بوين، وكل شون تيعني حاجه. الوغ روت قلنا لو نون دوتيليزاتور. X ne de pas caché car le fichier est lisible par tout le monde. 0 c'est le UID, le numéro d'utilisateur. 0 الثاني اللي هو هذا
جي اي دي نيميرو دو جروب. بالنسبه للروت اللي شفنا هنايا سي لو كومونتير. وبالنسبه سلاش روت اللي هو لو ريبرتوار بيرسونيل. وبالنسبه اللي قلنا هو سلاش اوم. وبالنسبه لسلاش بين سلاش باتش قلنا بين هو لوجيسيال دو كوموند بروغرامي. وبالنسبه للباتش سي لو نون دو شيل. الوغ نرجعو لا كوموند ديالنا اللي درنا قبيله. فوالا هي هادي كات او تي سي باسورد. فوالا كما كتلاحظوا سي لو نون دو عطيو اكزومبل. هنا نخدمو على هاد الكوميرسيال. نون ديوتيليزاتور هو كوميرسيال. لو مود دو باج كاشي الوغ اكس. بالنسبه لليو اي دي اللي هو 503 سي ليدونتيفيي ديوتيليزاتور. بالنسبه للجي اي دي سي ليدونتيفيي دو جروب حتى هو 503 كما قلت لكم باغ ديفو. لو كومونتير كما كتلاحظوا هنا كاين اسباس كاين 2 بوين عندها 2 بوين الوغ ما كاينش كومونتير. وبالنسبه لو ريبرتوار بيرسونيل اللي هو سلاش اوم سلاش كوميرسيال وكاين سلاش بين هذا هو لو ريبرتوار بيرسونيل. وكاين سلاش بين سلاش باتش هذا هو اللي قلنا سلاش بين كيكونوا فيه لي كوموند. الوغ هذا الا احتاج ليوتيليزاتور يستعمل لي كوموند الوغ كيهزهم بسلاش بين الوغ كنعطيو له دغوا. وبالنسبه للشيل حتى هو كيستعمل الشيل الوغ ضروري ما نعطيه لو ريبرتوار سلاش باتش. الوغ هادشي ما كاين في هاد لابارتي. الوغ ما نطولش عليكم بزاف لان شويه بدينا ندخلوا شي حاجه نسميوها معقول. الوغ كنحاول نبسط الامور يعني باش توصلكم معلومه سهله وبسيطه. نحاول نكتفي بهذا القدر في هاد لابارتي. وان شاء الله في لا فيديو الثانيه غنحاولوا نشوفوا سلاش او تي سي سلاش جروب ونهضروا عليها ونشوفوا لي شون اللي فيها اكسيتيرا وشنو الدور ديالها اكسيتيرا اكسيتيرا بلا ما نطول عليكم بزاف. وكنتمنى التوفيق للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.